بسم الآب والابن والروح القدس إله واحد آمين. هقدم لكم فقرة ترانيم مكونة من 3 ترانيم كل يوم حد وأربع فقرات متنوعة، وإن شاء الله تعجبكم آمين. أول ترنيمة معانا ترنيمة اسندني في ضعفي، يا رب تنال إعجابكم. مهما ضعف امتلكني وتسرب فيا اليأس، انت في عينيك شايفني ابنك جبار البأس. مهما ضعف امتلكني وتسرب فيا اليأس، انت في عينيك شايفني ابنك جبار البأس. وفاتح ليا حضنك وشايل مني الخوف، وبكلمة وعد منك بهزم ربوات وألوف. وفاتح ليا حضنك وشايل مني الخوف، وبكلمة وعد منك بهزم ربوات وألوف. اسندني في ضعفي واسمع لي صلاتي، اللهم ارحمني أنا الخاطي. اسندني في ضعفي واسمع لي صلاتي، اللهم ارحمني أنا خاطي. ومهما بعدنا عنك تفضل معنا، تحاول بتخلق فينا بولس ويموت جوانا شاول. ومهما بعد عنك تفضل معانا، تحاول بتخلق فينا بولس ويموت جوانا شاول. ما أنا زي السامرية جايلك والضعف ماليني، عطشان وعايز أشرب ومفيش غيرك يرويني. ما أنا زي السامرية جايلك والضعف ماليني، عطشان وعايز أشرب ومفيش غيرك يرويني. اسندني في ضعفي واسمع لي صلاتي، اللهم ارحمني أنا الخاطي. اسندني في ضعفي واسمع لي صلاتي، اللهم ارحمني أنا خاطي. رغم الخطية هرجع بدموعي أترجاك، مستني منك أسمع مغفورة ليك خطاياك. رغم الخطية هرجع بدموعي أترجاك، مستني منك أسمع مغفورة ليك خطاياك. ما أنا ابنك صنع إيديك وكلامك ليا ميراث، تفضل عيني عليك وإيدي على المحراث. ما أنا ابنك صنع إيديك وكلامك ليا ميراث، تفضل عيني عليك وإيدي للمحراث. اسندني في
واسمع لصلاتي. اللهم ارحمني أنا خاطي، اسندني في ضعفي واسمع لصلاتي. اللهم ارحمني أنا خاطي. الترنيمة الثانية ترنيمة محتاج لايدك يا ربي. يا رب تنال عجبكم. محتاج لإيدك يا ربي، تغير فيا كتير، اخلق من تاني قلبي اللي عايش ضرير. محتاج لإيدك يا ربي، تغير فيا كتير، اخلق من تاني قلبي اللي عايش ضرير. محتاج اني اشوفك بس بعين الايمان، ازرع جوايا خوفك واقلع زرع الشيطان. محتاج اني اشوفك بس بعين الايمان، ازرع جوايا خوفك واقلع زرع الشيطان. محتاج اني اكون اعمى عن الخطايا، وابكي بدمع العيون، واكيد هو دوايا. محتاج اني اكون اعمى عن الخطايا، وابكي بدمع العيون، واكيد هو دواء. محتاج اني اشوفك بس بعين الايمان، ازرع جوايا خوفك واقلع زرع الشيطان. محتاج اني اشوفك بس بعين الايمان، ازرع جوايا خوفك واقلع زرع الشيطان. محتاج انك تحطم جبال المستحيل، زي ما كان جبل المقطم على الإيمان دليل. محتاج انك تحطم جبال المستحيل، زي ما كان جبل المقطم على الإيمان دليل. محتاج اني اشوفك بس بعين الايمان، ازرع جوايا خوفك واقلع زرع الشيطان. محتاج اني اشوفك بس بعين الايمان، ازرع جوايا خوفك واقلع زرع الشيطان. الترنيمة الثالثة ترنيمة من أحن منك. يا رب نار عجبكم. من أحن منك ألتجه إليه، وفي كل ضيق وتعبي أتكل عليه. من أحن منك أتجه إليه، وفي
كل ضيقي وتعبي أتكل عليه، يا قاضي الأرامل يا أبو الأيتام، يا قاضي الأرامل يا أبو الأيتام، حلال المشاكل صانع السلام، حلال المشاكل صانع السلام، من أحن منا ألتجئ إليه، وفي كل ضيقي وتعبي أتكل عليه، من أحن منك ألتجئ إليه، وفي كل ضيقي وتعبي أتكل عليه، الأشبال احتاجت والأسود بتجوع، الأشبال احتاجت والأسود بتجوع، أما المؤمنين أشبعهم يسوع، أما المؤمنين أشبعهم يسوع، من أحن منا ألتجئ إليه، وفي كل ضيقي وتعبي أتكل عليه، من أحن منا ألتجئ إليه، وفي كل ضيقي وتعبي أتكل عليه، إن طلبت غيرك انتظاري طول، إن طلبت غيرك انتظاري طول، لكن إن دعيتك بتجيني على طول، لكن إن دعيتك بتجيني على طول، من أحن منك ألتجئ إليه، وفي كل ضيقي وتعبي أتكل عليه، من أحن منك ألتجئ إليه، وفي كل ضيقي وتعبي أتكل عليه. لو عجبكم صوتي في الترنيم قولوا لا أكمل ولا لا، وما تنسوش اللايك وكومنت والاشتراك في القناة. ربنا معكم.